ونمر إن شاء الله للوصفة الثانية. هنا عندنا واحد الكمية لا بأس بها من الشريحة أو الكرموس أو التين المجفف كيف ما كتشوفوا. نغسلوها مزيان، يعني كمية قليلة على حسب الرغبة. كنغسلوها مزيان من الشوائب ومن التراب، ونشفوها مزيان حتى هي كنشفوها من هذاك الماء ديالها. كناخدو قليل من الثوم وكنديرو في الكسكاس. هانتوما كتشوفوا الثوم شحال، يعني فص ديال الثوم كنقطعوه على هذا الشكل هكا. كنحيدو من دوك القشره البيضاء اللي كتكون عالقه فيه، وكنخليو غير القشره الحمراء ديال هاد الثومه هذه صافي. كندير عليها التين المجفف او الكرموس او الشريحه، كل واحد شنو كيسميها. من بعد كما قلنا، من بعد ما غسلناها صافي، وكنديوها لهذا فوق النار باش كنفوروها او تبخر، يعني كيطلع معها البخار. هاد الوصفه هذه هي فعاله وكتصلح للسعال بزاف، وفوائدها كثيره. وهنا اخواتي كنشوفوا التين المجفف من بعد ما طبق، يعني بقى واحد المده فوق النار، يعني كيطبق، يعني كيطلع مع داك البخار. غنقيسوها، نقيسو التين ونقيسو الثومه ونشوفوا واش طابت. يعني ملي تكون يعني واجده طايبه، يعني واجده، كندوزو للطريقه ان شاء الله. وهنا من بعد ما طابت خليتها يعني بردت واحد شويه. صافي كنديرها في هذا الكاس هذا اللي عندي هنايا، وكنبدا ندير فيها الزيت البلديه ونطحنها ان شاء الله. وها نتوما معايا. ومن بعد ما درتها في هذا الكاس هذا كيف ما كتشوفوا، زدت عليها هاد المعلقه ديال الفليو. وانتم اخواتي كتعرفوا فوائد الفليو، فوائد التين، وفوائد زيت الزيتون، يعني ملي كيتجمعوا ان شاء الله ضروري ما يكونوا نافعين ان شاء الله وشافيين. صافي غنديرها الزيت البلديه مزيان او زيت الزيتون ونطحنها. وها نتوما كتشوفوا، يعني من بعد ما طحنتها يعني هزات لي تقريبا كاس العنبه. هاد القرعه هذه بقى فيها هاد شويه، كاس العنبه ديال الزيت البلديه تقريبا اللي هزات ليا. ها نتوما غتشوفوا السمك ديالها كيف ما هي، ها هي. كتجي على هذه الطريقه هذه. صافي كنحاولوا نحيدوها من هذا الكاس هذا، وان شاء الله كندير لها حتى هي في قرعه، قرعه معقمه مزيان صافي، وكنديروها فيها ونحتفظوا بها. الصحيه حتى هي، وكيف ما قلت لكم راها نافعه ما شاء الله، وكترطب الصدر. نتوما كتعرفوا منافع وفوائد هاد التين، يعني الكرموس. والله يشافي الجميع يا ربي، الله يشافي ويعافي يا ربي جميع مرضى المسلمين. هنا غادي ناخذ القرعه كيف ما قلت لكم معقمه، دائما كتكون معقمه عندنا القرعه نقيه، وكنخبيو فيها هاد المواد هذه اللي كنصنعوها بيدينا باش ما كتعفنش. تكون القرعه نقيه من الداخل، ونحاولوا الهواء ما يدخلش ليها بزاف باش كتبقى تعطينا تبقى مده طويله وحنا كنستعملوا هاد المواد هذه. هانتوما كتشوفوا كل ساعه كنوريها لكم، يعني مره كنوري لكم كيفاش كتجي. كنتمنى اخواتي الا عجبتكم حتى هاد الوصفه وتشافيتوا عليها، سمعت يعني تحطوا لي التعاليق ديالكم في صندوق الوصف باش نستافدوا ان يعني راه فيها منفعه، ويستافد الغير اي واحد دخل لهذا الفيديو يعرف باللي ان راه كاين يعني كنكملوا به. هو ماشي غادي يكون دواء، ولكن على الاقل كيرطب لنا الصدر، كينفعنا، عند فيه مواد، يعني هاد مواد كلها طبيعيه وما غادي تضرنا ان شاء الله. كنتمنى للجميع الشفاء يا ربي. وهذه هي الوصفه ديالنا ديال التين المجفف، كذلك الوصفه الاولى ديال الثومه والبصله. نتمنى اخواتي هذا الفيديو تشاركوه مع الاهل والاحباب والجميع باش تعم الفائده.
اخواتي بالنسبه للقناه غادي يجري، يعني غادي يكون فيها تغيير، وكذلك عندنا الجديد ان شاء الله. ترقبونا في جديدنا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.